مرحبا بكم ديرسلو هوني مكملين في السيري ارسال دو ا جوستا زد. قبل ما نتعداو للكوتي براتيك نتاع ارسال ونشوفوا لي كوموند ولي زوبسيون ولي بوسيبيليتي اللي نجم يحلهم لنا ارسال. خلينا نشوفوا علاش باش تختار ارسال من دون التطبيقات الموجوده سو مارشي، وعلاش باش تستعمل ارسال بالذات، خاصه كي يبدا عندك دي دوني نوميريك. أول حاجة ارسال يخلينا نقوموا بتحليل أرقام crunching numbers. يبدأ عنا دي بيجي وإلا دي تابلو فيهم دي ديبونس، وإلا مش نعملوا استطلاعات، وإلا مش نعملوا أي نوع متاع تحليل مالي. هذا مهم ياسر على خاطر تحليل مالي ارسال هي التطبيقة وإلا السوفتوير البروجرام اللي يستعملوه لي بروفيسيونيل في التحليل المالي. يخليك تعمل دي جرافيك دونك كرييتين تشارتس المخططات، ويخليك تقوم بكوستيميزاسيون للمخططات هذيا. يخليك تعمل دي ليست وتعمل اورغانيزاسيون تاع لي ليست في دي روز اند كولومز، معناتها في صفوف وأعمدة اللي راوهم حتى هوني. دونك نراو هذوما الأعمدة وهذوما الصفوف يتسماو، وبالتالي يخليك تورغانيزي دي ليست نيميريك وإلا حتى تكستويل في دي تابلو. يخليك تتعامل مع دي دوني تكستويل، يخليك تنظف وتعمل ستاندرديزاسيون تاع دي تكست، دونك تنظف البيانات النصية وتوحدها، معناتها تخلي الفورما متاعها ولا اللاياوت المظهر متاعها يكون موحد، باش اللي مش يستعمل لي رابور هذوما ينجم يلقى بريزونطاسيون تخليه يفهم الرابور هذايا. يخليك تتعامل مع دي دوني موجودين في بقايا اخرين، دونك accessing other data، تمبورتي داتا معناتها تجيبها من بقعة أخرى كيما الكلاود كيما الويب كيما سيكوال كيما أي باز دو دوني موجود فيها دي دوني، وتعملها ليان على إكسل وتولي سورس متاع دي دوني، وتخلي إكسل يجيبها من السورس هذيك أوتوماتيكمون. دونك استيراد البيانات، دونك يجيب البيانات من مجموعة متنوعة من المصادر. يخليك تعمل دي داشبوردز، أهم حاجة داشبوردز. وتوا كان تعرفوا اللي داشبوردز ولات عنده ابليكاسيون تريز افونسي أقوى من إكسل واللي هي باور بي اي. دونك مي إكسل مازال يخليك تعمل دي داشبوردز ياسر افونسي. دونك يخليك تعمل دي جرافيك ودي دياجرامز، وتستعمل سمارت ارت. اللي فما سمارت ارت يخليك تعمل كيما المايند مابينج و دوتر دي جرافيك هيرارشيك، معناتها فيهم دي هيرارشي، ويخليك تعمل التخطيطات هذوما بطريقة بروفيسيونيل. ويخليك زادا تعمل اوتوماتيزاسيون تاع دي تاش كومبلكس. هذه هوني فما الفي بي اي اللي تخليك تعمل دي ابليكاسيون تحت اكسل، تخليك تعمل دي ابليكاسيون تحت اكسل وتعمل اوتوماتيزاسيون كي تكتب الكود في بي اي، واللي هو الكود المستعمل كي تسجل ماكرو. كان عندكم علم بلي ماكرو كي تسجل ماكرو اكسل يكتب ان كود في بي اي ديريكتومون. دونك يخليك تعمل اوتوماتيزاسيون تاع لي تاش هذوما، يا تسجل ماكرو يا تستعمل الفي بي اي باش تكتب لي كود. دونك هذوما برينسيبالمون الاستعمالات اللي تخلي ان يوتيليزاتور يتجه للاكسل بخلاف بدون معناتها التطبيقات الاخرين. تنشوفوا مع بعضنا قداش اكسل كابابل باش يعمل لك حاجات ما تنجمش حتى تتخيلهم اللي هما بوسيبل باكسل. دونك اقعدوا معنا على ديرسلو وتابعوا السيري ارسال دو جوستا زد، على خاطر باش نتعداو على
توت لي كوموند و توت لي اوبسيون اللي خلينا نستعملوهم. ومرحبا بكم في درسيلو.